اهو ايه. كمان كده انس، بص يا انس ايوه كده هو عملها صح اهو. كده يا انس، وبص معاه كده وهي طالعه كده. يا انس يا عسل. عايزك وشك بس يبان عندي شويه هنا كده وتضحك عشان وشك وانت هو باباك بس وايه ضحكات حلوه كده كانك بتسمع فاهمني وكانك بتنظف الشبكه وانت تبص لها. يعني كده حلو. صليت على النبي بس. ماشي يا انس. حبيبي يعني. ايه ده هو ايه اللي ده؟